اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك. اللهم لك الحمد حمدا دائما لا انقطاع له دون مشيئتك. اللهم لك الحمد حمدا مليا لا انتهاء له دون علمك. اللهم لك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلا رضاك والجنة. اللهم صل وسلم وبارك على محمد عدد ما أحاط به علمك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد عدد ما خط به قلمك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا لحبك. اللهم ما أعطيتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب يا الله. اللهم ما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب يا الله. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أمرنا وتلم بها شعثنا وترفع بها شاهدنا وتحفظ بها غائبنا وتلهمنا بها رشدنا وتزكي بها أعمالنا وترد بها الفتن عنا وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن. اللهم أشرب قلوبنا حب القرآن واجعل جوارحنا خير شاهد على ما في قلوبنا من الإيمان. يا رب العالمين، يا من أهلكت الأكاسرة، يا من قصمت الجبابرة، يا من أغرقت الفراعنة، اللهم عليك باليهود الغاشمين، اللهم عليك بالأمريكان المتجبرين، اللهم عليك بالكفرة الملحدين، اللهم عليك بالمنافقين المرجفين، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بطاغية الشام، يا جبار السماوات والأرض، اللهم اجبر قلوب المنكسرين، اللهم حطم قلوب المتجبرين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا رب، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. يا رب، لا رب لنا سواك فيدعى ولا إله غيرك فيرجى، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا فنهلك، اللهم لا تكلنا إلى الناس فنضيع. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر. يا ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على النبي وآله.